السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم. اليوم إن شاء الله بقدم لكم وصفة طبيعية تنفع للكحة وللسعال ولارتفاع درجة الحرارة خاصة للأطفال، بما أننا على موسم شتاء وتغير الجو بتكثر هالأعراض. هالوصفة مثل ما تكون بمكونات متوفرة في كل بيت، مكونات طبيعية. هالوصفة أرسلتها لي واحدة من الخوات في جروب أنا مشتركة فيه، وجربتها والحمد لله أعطتني نتيجة، وعشان شدي أنا حبيت إني أشاركها وياكم. وهالوصفة مثل ما قلت لكم يعني هي بمكونات طبيعية، يعني لا خوف منها ولا ضرر، يعني بتنفعنا إن شاء الله وما بتضرنا. ومكوناتها يعني بسيطة جدا. بنحتاج إن شاء الله إلى أول شيء بنحتاج إلى زيت، كأس تقريبا من الزيت، يعني زيت يعني يمكن تستخدمين كأس كامل، يعني تقريبا استخدمت أنا أكثر من النصف. وملعقة كبيرة من الملح، وملعقة كبيرة من الكمون، وملعقة من الزنجبيل. بعد ملعقة كبيرة بالنسبة للكمون والزنجبيل فهو بودرة. ونحتاج إلى ملعقة كبيرة من الفازلين، وملعقة كبيرة من الفيكس يعني طبعا الفيكس معروف اللي بنسوي حق أعراض البرد، وغرشة من الزجاج. مثل ما شفتوا المكونات بسيطة الحمد لله، متوفرة في كل بيت. ونتمنى إن شاء الله إنكم تجربونها، لأنها بصراحة تستحق التجربة. بالنسبة للزنجبيل والكمون دائما ناخذون يكون تو يعني جديد، ما ناخذه مثلا عندنا من فترة في الدولاب، يعني نعرف التوابل لما تتم فترة بتفقد شوية من مفعولها، يعني يكون تو جديد أحسن. الحين نبدأ على بركة الله. ناخذ شدي طاسة ونحط فيها زيت الزيتون، ونخلي زيت زيتون لين يسخن. بعد شدي بنحط الكمون والملح والزنجبيل، ونحرك هالتوابل عشان تمتزج مع الزيت وتطلق حتى مفعولها في الزيت مثل ما انتم شايفين. هالحين بنسوي ملعقة كبيرة من الفازلين، الهدف منه عشان نحصل على يعني نحصل على السائل يكون كريمي لما يبرد. ونسوي ملعقة كبيرة من الفيكس، ونحرك الفيكس الفيكس مع الفازلين لين يذوب بأكمله، يعني ما يتم ولا شيء. وطبعا بما أن الزيت سخن فهيدوب لنا بسرعة، يعني بس نحركه زين عشان نضمن أنه ذاب كله. طبعا أنا لما سخن الزيت خففت على النار، بعد شدي عاد حطيت فازلين والفيكس، يعني تم شدي بحرك بس شوي مثل ما قلت لكم عشان الكل يذوب مع بعض ويمتزج مع بعض مثل ما انتم شايفين. ونشوف اذا مثلا في قطعه ولا شيء بعد ما ذابت نتم نحرك. الحين خلاص ذاب لي كل شيء. ببند النار وبحط هذه الخلطه في علبه من الزجاج فيها الغرشه. بسم الله.
يعني ما شاء الله الريحة ما أقلك. يعني إذا خشمك مسكر بينفتح على طول عشان ريحة الفيكس وهالزنجبيل. بصراحة يعني يعني كأنك خديتي شي حق البرد. والحين بنسكر الغرشة ونخليها لين تبرد مثل ما انتم شايفين الحين. بس يعني لما تحطينها في الغرشة تاخذي ملعقة وحركين هالخليط، لانه شوية لما تصبينه اول مرة بيترسب الكركم عفوا الكركم الزنجبيل والكمون تحت. بس لما تصبينه في الغرشة يعني ملعقة وحركين هالخليط داخل العلبة يعني داخل الغرشة. وخلاص ونغطيه ونخليه لين يبرد ونشوف بعدين الشكل ماله. الحين لما برد مثل ما انتم شايفين يعني صار على شكل كريمي، صار على شكل كريمي. يعني هالكمية اللي سويت اعطتني تقريبا يعني اكثر من نصف الغرشة. ناخذ كمية قليلة منه وندهنها اسفل قاع رجل الطفل. يعني بهذه الطريقة يعني ناخذ كمية وندهنها كامل اسفل قاع رجل الطفل. ونلبسه جوارب ونخليه يعني خليها يعني لما تدهنيها لا تشيلينها، خليها يعني الليل كامل، خليها اليوم كامل ما منها اي ضرر. يعني ومثل ما يعني قلت لكم يعني انك ما تستخدمينها يوم واحد، لا يعني استخدمينها اول يوم ثاني يوم ثالث يوم، يعني ان شاء الله بتعطي النتيجة من اول يوم. بس يعني يعني بتستمرين لين بيروح من السعال او الكحة او والحرارة ان شاء الله. بالنسبة اللي قلت لكم طالما هي فيها ملح فحطينها للولد، يعني لما ترتفع درجة تحسين بداية ارتفاع درجة الحرارة سوي لها هالخلطة، لأن الملح فيها ملح والملح بتسحب الحرارة. بصراحة أتمنى أنكم تجربونها، لأني أنا ما حط لكم شيء لين أجربه وبيعطيني نتيجة. بعدين أحب أني أشارككم معي في هالخلطة. وإن شاء الله تجربونه، وأي شيء تجربونه ويعطيكم نتيجة أتمنى أنكم تردون علي في التعليقات، لأن هالشيء بصراحة يشجعني ويخليني أعطي أكثر وأكثر. والله يحفظ عيالنا وعيالكم إن شاء الله من كل مكروه. ومثل ما قلت لكم فهي وصفة طبيعية أنا جربتها وعطتني نتيجة أحسن من جربتها حق ابني وعطتني نتيجة يعني أحسن من الأدوية مال الكحة ومال السعال اللي أشوف ما منها بصراحة ما عطتني ولا نتيجة. بس هاي استخدمت الحمد لله من أول يوم حسيت في فرق، بس استمريت عليها تقريبا يومين 3 أيام الحمد لله. أتمنى أنكم تجربونها، ومثل ما قلت لكم إذا جربتوها ردوا علي في التعليقات، وإن شاء الله بقدم لكم وصفات أحسن وأكثر. وفي النهاية دايما أقول لكم أتمنى دايما دعمكم بالاشتراك في قناتي وباللايكات وبتعليقاتكم الحلوة، وشكرا لكم حبيبي.